يعني نقول عندي احساس راح انساك. بس احساس مو اكثر. بس احساس مو اكثر. ابادر بالهجر. بالهجر والقاك بعدك بالقلب تكبر. اجرب ابدوي ثاني افشل من جديد. انا صرت فارس لاحلامك، حضرتك فارس احزاني. اقول انسى وارد اهواك وبنفس الحجر اعثر. عندي احساس راح انساك. بس احساس مو اكثر. يا بارد كافي حسبيه. اي كافي تقول شعلي. ايش تخسر لو تصير انسان؟ شوية بقلبه حنين. المصيبة تحس بلي يحبوك. اي. اصلا ما الك نيه. الله الله. ولا كنك حبيب الروح. كنك من جبر بيه. من جبر بيه وهم ارجع واقول انساك. وانت تقول لي الله وياك. تتحداني واتحداك. بس الصدق ما اقدر. عندي احساس راح انساك. بس احساس مو اكثر. قل معيشني ويا شخصيتين. اريده معيشني ويا شخصيتين. اريده وكاف ما اريده، لان ادري اللي يحب خسران بس هم ادري مو بيده. واقول ايام وتعدي وارجع من جديد ابدي. تصير بخانة النسيان وارجع وانقلب ضدي. الله حلو. الله. مثل ما صرت وياي اتمناش ما اكبر وعندي احساس راح انساك. بس احساس مو اكثر.